السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال يا رب العالمين. مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله. غادي نوجد واحد الطرف ديال الضلعه تتجي معتبره ولذيذه وتستحق التجربة. والمريقه شوفوا كيفاش دايرة، ملبيه وخاثره. شكرا لكم خوتي اللي متبعيني داخل الوطن وخارج الوطن. نقول لكم الدار داركم، شكرا لكم جزيل الشكر. واللي باقي ما عمرها ما شافت القناة ديالي وتصادفات مع هذا الفيديو، دير لي لايك وتعليق في المستوى، وديري لي اختي اشتراك ولا خويا اشتراك باش دائما توصلوا بالجديد. القناة ديالكم وبكم غادي تطلع، ولا هبطات بكم غادي تهبط. اخوتي نطلبوا الله سبحانه وتعالى الله يدير شي تاويل الخير مع هاد القنوات. ايوا خوتي ما عندي ما نقول لكم على هاد الضلعه، تتجي يا سلام وتستحق التجربة، وها هي تتعبر على راسها. شوفوا كيفاش دايرة، شاكرة راسها، ما شاء الله ما شاء الله. هنا خوتي تنقول لكم ندوزو نشوفوا المقادير وطريقه التحضير في نفس الوقت. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا واحد الطرف ديال الضلعه هانتوما اللي شقيتو من هنا ومن هنا. دابا غادي ندوز باش نثقبو بحال هكا، نقطعو مثقب، ولكن غادي نزيدو شوية حيت كان عندي في الفريغو. ندخلو العطريه، ثقبو كامل هكا. هانتوما هنا بعد ما ثقبتو كامل غادي نديرو في هاد الشبكة هنايا، وغادي ندوز ندير التوابل. عندي معلقه ديال السمن صغيرة، وعندي معلقه ديال الزبدة حتى هي صغيرة عامرة، وعندي هنايا 4 الفصوص ديال الثومه اللي حكيتهم، وعندي معلقه صغيرة ديال الكمون، معلقه كبيرة ديال السكينجبير، شوية ديال البزار تيبقى على حسب الذوق، ومعلقة كبيرة ديال الخرقوم، والملح حتى هو على حسب الذوق، وعندي هنا واحد الضويمه ديال الزعفران، وعندي واحد راس معلقه ديال البسيبيسه، ومعلقة كبيرة ديال القزبر يابس اولا القزبر حبوب. هادشي كامل غادي ندوز نفتت هاد الضويمه، وغادي ندير شوية ديال الماء. نتوما غادي نخلط هاد الزبدة مع السمن ومع هاد التوابل هادو، نتوما نخلطهم مزيان. عند بالي التليفون شاعل وهو راه طافي. لا اله الا الله محمد رسول الله. بعض الاوقات راه شديتها كاملة شقيتها كلها. انا عند بالي تنصور ونهضر معاكم، جيت لقيت ما كاين والو. هانتوما كاملة شقيتها بالموس، كلها شقتها بالموس. صافي، وتنبدا ندخل فيما كانت شي شقه تنعاود ندخل فيها كلها دخلت فيها الشرموله. دابا الضلعه من بعد ما ترقدات هانتوما ما شاء الله. غادي نديرها دابا في الطنجره. غادي ندير عليها هاد العطريه اللي بقات. غادي ندير كاس ديال الماء اللي فيه شوية الزعفران الحر. غادي ندير واحد جوج بصيلات، يعني نقطعهم على هذا الشكل هذا نتوما. عشوائية هانتوما، جوج بصيلات يكونوا مقادين وتكون وحده كبيبره. صافي دابا غادي نديرها تشحر فوق البوطه، تشحر شوية عاد غادي نمرقها. هانتوما دابا تشحرات ليا الضلعه، غادي نزيد فيها نص لتر ديال الماء هانتوما. صافي وغادي نسد عليها ونخليها طيب على عافية مهيله. هانتوما غادي ندير لها الزبدة، غير قطيره الزبدة باش تجي محمرة زوينة. هانتوما المريقه اللي بقات ليا غادي نصفيها هنايا. نتوما غادي نصفيو ونعصر ليها هاد البصيله كلها، نعصرها يهبط عي داك المرق بوحديتو. نتوما درت المريقه كلها درتها في الكوكوط، غادي نرجع نوقفها. هانتوما نحيد داك العظيمات اللي طاحوا، ديك البصيله دابس كلها، تيبقى عي داك التخت اللي ما عندي ما ندير به هو اللي تنحيدو. صافي وغادي نوقف دابا هاد المريقه تولي مدغمره. المرقه بدات تدغمر، هانتوما شفتوا كي ولات دايرة، مبقاتش خفيفة، باقا غادي نخليها تعقد اكثر من هكا. هنا صافي تحمرات ليا، شوفوا قداش كانت وشوفوا كيفاش ولات، الغلمي تيتجمع. هانتوما المريقه وقفات تعلكات تبارك الله. شوفوا هانتوما تولي خيط واحد. نخليها حتى تتولي ملبيه على حقها وطريقها. هنا عندي شوية ديال اللوز اللي سلقته خليته، تيبقى اختياري دائما تزيين، تيبقى اختياري. اللي بغى يزوق بالبرقوق المشماش، اللي بغى يدير البيض السمان، على حسب كل واحد وشنو باغي باش يزوق الطبق ديالو. وهذا هو شكل النهائي. شوفوا تبارك الله كي تجي الدغميره ما شاء الله معلكه، وقفات في دامها. شفتوا راه ما درت ليهاش الزيت نهائيا، حيت عندي انا هاد الطرف ديال الضلعه ميدم. اللي بغى يدير الزيت حتى تقرب الطيب ويدير واحد زيت، شوية زيت العود. انا ما درت فيها لا زيت لا والو. شوفوا تبارك الله بحال القاد ديال الليدام.